انت عارفه يا رمانه انا ماليش في الغصب، كل حاجه عندي كيف ومزاج، بس المزاج انا يا باشا. ومزاجي قال لي ان انا اجيلك لغايه هنا النهارده. انت نورت بيتك ومطرحك، ده كله من خيرك، احنا نقيد لك صوابعنا العشره شمع. الله على نقيد لك دي، الله اموت في بلدي. انت عارفه البنت اللي اسمها بوسي مجتهده قوي، هتموت وتاخد مطرحك في كباريه، بس كئيبه. هو كل حي بياخد نصيبه. الله على نصيبه، اموت في الكلام البلدي ده. انت عارفه يا رمانه انت صنف تاني من حريم، صنف يندر وجوده، صنف يتاكل على فترات، لما الواحد يبقى ليه نفس الاكله، وانا النهارده نفسي قوي في الاكله. يا باشا انا غلبانه وماشيه جنب الحيط. الله على جنب الحيط دي. اموت في كلامك البلدي ده. قولي تاني، قولي لا مؤاخذه، قولي التقيش معاك، قولي استرني. يا باشا مش انت بتقول كله بالمزاج، يبقى مش بالغصب. وانا النهارده مزاجي فيكي بقى. سيبني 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 يا باشا يا باشا سيبني، قلت لك لو هربت مني هعوز نفسي. هتخزي؟ مش بقول لك البلدي جميل، بس عشان الجو البلدي ده يكمل خش هاتي بابور جاز ودلوق الجاز على نفسك وولعي فيها. صحيح البلدي يوكل، بس لما يبقى طازه، مش يبقى حمضان. غزي يا اختي، بس غزي جوه.